بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول ومن يطع الله والرسول ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين. فأولئك مع الذين أنعم الله. فأولئك مع
والشهداء والصالحين فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وكيلا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.